السلام عليكم فراشاتي، مرحبا بكم في قناتي رحمة Cuisine الوصفات. ان شاء الله تكونوا لاباس وصحتكم مليحة. وصفتنا اليوم كسكسي بالخضره احمر كما يحب الخاطر، وكالعادة البنه بنه عظيمة. واش نحتاجو في الوصفة تاعنا؟ paquet كسكسي البركة ولا مفتول. انا كان عندي مفتول، درت 600 غرام، غسلته بالماء مليح وصفيته من حتى قطرة ماء، لازم يتصفى من الماء كامل. زدت له 5 مغارف زيت normal عادي مع مغرف صغيرة ملح، وخلطته وخليته يشيح. لازم يشيح، لازم كطريقه الاولى باش ينجح الكسكسي يشيح لك الكسكسي من الطريقة الاولى. في جهة اخرى مغرف زبدة مع زوج مغارف زيت، من احسن في بلاصة الزبدة السمن. خليته دوب، شلحت الحار تاعي، درت فيه شوية ملح وخليتهم يحمر. بعد ما يحمر نحيت الحار تاعي، حطيت الطرف تاع اللحم تاعي، قليته في الزيت هذاك راهو يطلق ريحه روعه. كون في جهة رحيت البصل مع زوج حبات طماطم، بصل حجم كبير، سنة توم، وحطيتهم فوق اللحم تاعي. زدت قليتهم مليح مع طرف اللحم والزيت. توابل عكري حار حار وحلو، راس الحانوت، فلفل كحل، زنجبيل وكركم. قليتهم مليح البصل وكل، زدت طماطم conserve، طماطم مصبره، من زوج مغارف حتى من 3 حسب درجه الحمور، دارنا يحبوها احمر. زدت مغرف كابويا، دي عندي نديرها كاملة في البرم، اللي هي كابويا طيبها في شوية ما وترحاها، تجيك روعه في الماكلة تاعك اي ماكله. وانا درتها هنا باش تختار لي ومنها البنه. زدت الخضرة تاعي، الكرم، سناريه، جريوات، لفت، واش عندك خضرة حطي. زدت هنا شلت بطاطا تاعي تاع الطماطم باش ما يلصقوليش الخضرة برك، قليتهم مليح. انت كي تبرقي برك بكاس ماء شوي برك باش تقلي الخضرة تاعك برك، وتقدري تحركي المغرف. بعد ما تقلاو لي الخضرة حوالي 10 دقائق، لازم تقلي باش يطلق اللحم والبصل مع بعض، يسيبوا البنه تاعهم في البرمة. بعد ما قليتهم مليح راني زدت حبه بطاطا حتى لزوز، قصيتها مكعبات ولا تراباها كيما تحبي باش تختار لك البرمة تاعك، وكان اللي يحب البطاطا يدير. قليت البرمة تاعي، زدت عود قرفه صغير، الحمص تاعي، ومرقت بالماء سخون. انا قلت لكم زدت الفول في الاخير، كان عندي فول في ال congélateur شوية حطيته، وعود قرفه ومرقت بالماء سخون. شوفي طيبي بلا دجاج بلا لحم، طيبي باللحم بالدجاج بلا، ديري الماء سخون، لازم تمرق بالماء سخون. اول حاجة البرمة تاعك لازم تاع الماء تسخن. زدت الحمص تقدري طيبيه في جهة واحدة اخرى. بعد ما شاح لي مليح حطيته يفور لي ربع ساعة. كيف فار لي ربع ساعة نحيته، شدي الكيله تاع الماء تاعك تاع الكسكسي تاعك هي نفسها تاع الماء. درت انا 600 غرام، درت 600 ماء، تقدر تكيلي بالصحنه نفسها ماء. درته بالماء، حليته بيدي مليح، لازم تدخلوا يدكم هنا، تزيدوا شوية الملح اذا كان ناقص، فلفل كحل والثوم مرحي. واش نقول لكم، اذا تزيدوا الثوم مرحي وفلفل كحل روعه. شاح لي حطيته في الكسكس تاعو، خليته يفور زاده واحد 10 دقائق حتى ربع ساعة. بعد ما نحيته حطيت مغرف زبدة حتى زوج مغارف، وزدت ذوبته مليح، خلطت مليح الزبدة مليح مع الكسكسي باش تذوب لي. وهاي صحن التقديم، درته مع الخضرة، طرف تاعي تاع اللحم و la sauce ما نحكي لكمش. هاي bye bye، الوصفات اخرى ان شاء الله.